السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وندير واحد الكيكه ديال هاد البسكويات، هما ربعه، نحتاج فيها ربعه. هيا نديرهم في الطحانه. كتجي زوينة ورطبه زوينة من الفوق. ديروا لايكات عافاكم ودخلوا عندنا. واحد صاب لكم واحد الحاجة زوينة، دخلوا عندكم ماشي عيب. دعمونا. هما درت ربعه. كنحتاجو كاس الحليب ديال العنبه، هذا كاس الحليب ديال العنبه. نحتاجو كاس الزيت، ها هو. ثاني ندير 4 العواشق، ما غنديرهاش حلوة حيت هذاك بسكوي حلو. 3 4، درت 4 المعالق. جوج بيضات، جوج خمارات، لبنية، جوج كاوكاوات، صافي. دابا غادي نخلطوها. ها ملي نخلطوها نرجعوا لكم باش ندير الصناعة ديال الماكينة. ها هي دابا خلطناها، درتها في هذا في المول. غنقص عليها العافية شوية بحال الشمعة، يلا تطيب ونوريها لكم. طيبناها وجدناها، هي طلعت تبارك الله طايبه. هنا درت شوية الشوكولاط داك ديال الغراف وشوية الحليب وشوية النشا، غندهن بها باش نزوق. تجي زوينة هادي، خفيفة ماشي ديال الدقيق. عاد الفران شوية عوج، داكشي علاش ما طالعاش من واحد الجهة. ديروا اللايكات اللي شافها الله يرحم والديها دير لايكات. هذيك اونيت، هذيك الصفرة طونيك، هذه هي اللي حبيتها ودرتها، زوقوا بها كتجي زوينة. هي دابا نقطعو منها نوريكم كيفاش دايرة. كيفاش كتجي. جات زوينة. ديروا لنا اللايكات، دخلوا عندنا. السلام عليكم، نرجعوا لكم فيديو جاي ان شاء الله.